السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم ميمو 51. اليوم جيتكم حلقة جديدة واللي هي تحميل لعبة بيرق شبيهة Clash Royale. شباب، هاي اللعبة مثل Clash Royale بس بالعربية، اللي صمموها مطورين عربيين من اصل السعودي مثل ما تشوفون شباب. طبعا قبل ان نبدي الحلقة، طبعا هي الحلقة بس للتحميل وشرح اللعبة شباب. اللعبة عربية ورابط تحميلها بالوصف. طبعا شباب، هاي اللعبة صار لها 10 ايام نزلت، وصار عليها يعني ناس كثيرين يقدرون يحملونها وما قدروا من سوق Play، لان ما يتوافق على اجهزتي، وتسجيل ورا يومين او 3 ايام يلا تقدر تنزلها. فجبت لكم رابط خارج تلقونه بالوصف لتحميل اللعبة مثل ما تشوفون هنا. طبعا مثل Clash Royale بس بلهجة عربية. هنا عندنا القبائل تفتح المستوى 3، وهنا عندك مال المشاهدات، وعندك هنا الجنود. طبعا توني حملت اللعبة. وهنا مثل ما تشوفون هذول الجنود، قحطة زرقاء اليمامة معناها ال archer، قحطة معناها مفجر سور، هنا سفاح، يعني يمكن برنس الظلام. عندك هنا وعندك جنود هواي هنا، مثل يعني هذول ما اعرفهم تقريبا. هذا عندك هنا ال cannon، المدفع ب Clash Royale الأصلية. وهنا هذا البئر، وهذا البئر يمكن مال مثل اكسير collector او collector اكسير شباب، بس هنا يطلع ماي لان هو يعني لعبها ما مو باكسير شباب. مثل ما تشوفون هنا عندك البرق والصاروخ وكل شي شباب. طبعا لعبة حلوة اذا كانت عربية، يعني بلهجتنا. و شباب، لا تنسوا ال like والاشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم شباب.